كيفاش موسم ثقافي بحال مولاي عبد الله اللي المفروض يكون فضاء ديال الفرجه والتبوريضه يتحول ساحه جريمه بشعه يكون ضحيه ديالها طفل يتيم بيت هو السبب مرض نفسي ولا فساد اجتماعي ولا غياب الرضا القانون. اليوم غادي نحللوا هذه الفاجعه من زاويه مختلفه باش نفهموا علاش كاينين الناس كيوصلوا لهاد الدرجه من الوحش. التحليل النفسي، بعض المعتادين كيكون عندهم اضطرابات خطيرة سايكوباتية انحراف الجنسي، ممكن يكون عاش طفولة صعيبة فيها عنف في الاغتصاب المال كيعاود يعيش هاد التجربة على حساب الأضعاف، كيستعملوا الاغتصاب كوسيلة لإثبات القوة أو الإشباع رغبات منحرفة. حالات كثيرة مخدرات والكحول كتدمر السيطرة على النفس وكيولي الدماغ ما كيشوفش الهواء. الجانب الاجتماعي، المجتمع كيطبع من عنف في الثقافة ديالنا الضرب نوع من التربية، الهشاشة الاجتماعي، شباب عاطلين بلا تعليم محبطين كيدوروا يفرغوا الغضب ديالهم في العنف والجنس. غياب الرضا، بزاف من القضايا الاغتصاب كتعطى بوسائل او كيتسد بطرق مشبوهه وهذا الشيء كيعطي للمتعدي احساس بالحصانه. من الجانب الانثروبولوجي، مواسم يكونوا فضاءات خارجه عن النظام العادي، فوضى زحام وسكر علني. هذه الاجواء كتخلق نوع من غياب القانون المؤقت، العقلية الجماعية وسط المجموعة. الفرد كيحس بلي الفعل ديالو ممحسوبش عليه بوحدو وكيولي اسهل يرتكب العنف. كخلاصة، المعتدي كيدفعو عقد نفسية، غياب تربية جنسية سليمة، عقلية جماعية كتشرع عن العنف وسط فضاءات الفوضى، كذلك التنشئة الاجتماعية والثقافة. الثقافة ديالنا المغربية، ثقافة العيب بلادنا كتخلي بزاف ديال الجرائم تتخبى بلا ما يوصل الصوت للقانون. طابوهات خصوصا الجنسية تخلي الشباب يتجه لأجوبة بطرق منحرفة. غير دور الدولة في التربية والوقاية، اللي ما كايناش برامج قوية للتربية الجنسية، مواطنة واحترام الجسد في المدارس، كيخلي الفراغ عامر بثقافة الشارع. الدعم النفسي شبه منعدم، الناس اللي عندهم اضطرابات ما كيلقاوش علاج. غياب استثمار حقيقي في الثقافة والوعي، بحال السينما، مسارح، اعلام تربوي كيعطي مجال للفراغ والقيم المسموم. البديل ممكن لو كان استثمار صحيح، لو الدولة استثمرات بجدية في الشباب، التعليم، الوعي وأنشطة فرص عمل، راه غادي ينقص بزاف من الجرائم. التجارب العلميه كتبين ان الاستثمار في الثقافه والتربيه يقلل العنف الجنسي والجماعي. المجرم ما تخلقش من راس، تخلق حيت القانون الشامل مطبع مع العنف، والدوله ما دارتش الجهد الكافي باش تبني انسان واعي. لو كانت استثمارات في الشعب يمكن كنا نحكيو اليوم قصه نجاح ماشي قصه جريمه بشعه.